السلام عليكم ورحمة الله، متتبعات قناة مطبخ الغازي، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة والاقتراح ديال هذا النهار ان شاء الله. كيف ما وعدتكم والتتمة ديال الفيديو السابق، حريشات في الفرن، ماشي في الفرن عفوا، حريشات في المقلة يعني بالفرماج والزعتر، ساهلين ان شاء الله. نذكر معكم جميع المقادير. ندوزو للمقادير. عندي نص كيلو ديال سنيده وكاس عنبة ديال الفورص، واحد الخماره وحده من فئة 8 غرام. الخماره هاد الحريشه البنات نعطيكم اثمنه البيع وبشحال ممكن تبيعوهم، وممكن تخدموهم حتى في ديوركم. الكسكروط اولا الفطور تيجيو واعرين غزالين. نصف ملعقة صغيرة ديال خميره حبيبات او خميره فورية، وغادي نديرو الملحة ملعقة صغيرة، سكر حبيبات اولا سنيده غادي نديرو ملعقة كبيرة، وغادي ندير واحد الملعقه عامرة كبيرة ديال الزبدة، اي زبدة ممكن تستعملو. وغادي ندير نص كاس ديال العنبه ديال الزيت النباتية، يعني الزيت الرومية العادية ديال المائدة. وغادي نحاول نبسبس وندخل الزيت والزبده في هاد يعني في هاد السميده هادي، ونخلط مزيان مزيان. هاد المرحلة البنات نعجنوا السميده ماشي مشكل، نبسبسوها، ندخلوا جميع المقادير في بعضياتها، يعني ما تخافوش منها، غير دخلوا جميع المقادير. هنا غادي نسم بالزعتر البلدي، وغادي ندير تقريبا شي ملعقة كبيرة، نخلطها مع الخليط. ومن بعد من نشوف يعني راه الخليط كله راه تلبس لينا بالزبده وبكل شيء، يعني دوك جميع المقادير. هنا غادي نضيف الماء، غنعطي لكم بالعبار. ضفت الكاس الاول ديال العنبه. هنا البنات ما كنعجنوش السميده نهائيا. وغادي نضيف الكاس الثاني، يعني جوج كيسان د العنبه ديال الماء في نص كيلو ديال السميده مع كاس ديال العنبه ديال الفورص. صافي هنا راه غير كنحاول ندخل السميده كلها في الماء، يعني باش ما تبقاش ليا ملي نكون كنهز الحبيبات تتبقى راه باقا السميده كتبان ليا. صافي وكنخليها، غنحطها تما واحد القسمين اولا ربع ساعة حتى تشرب لنا، تشرب مزيان. ضروري هاد المسالة في الحرشه ضروري. هنا كنجيب واحد 6 ديال الفرماجات يكونوا مثلثين اولا مربعين اولا طاسه الجبن اللي بغيتو، وكندير واحد الكمية ديال السميده كنبسطها، وكنوضع في الوسط ديالها شوية الزعتر مع الجبن اولا الفرماج. صافي وكنديرها في الاطار، وكن يعني هكا كنليسيها مزيان نقادها. صافي وكنحيد تما واحد شوية السميده كنخليه، وكنبسبسو بشوية الزيت، هي فاش كنبقى كنمرمد دوك الحريشات ديالنا. صافي كنكمل على هاد الطريقة هادي حتى كنسالي الكمية كلها اللي عندي. هاد نص كيلو البنات راه عطاني 12 حرشه، ويعني تبارك الله هادي راه كانت commande، وراني déjà سبق ليا شاركت معكم الجزء الاول ديال الحريشات اللي في الفران اللي بالفرماج. هما كانوا حريشات مالحين، غير كان الشكل ديالهم يعني مختلف. صافي هنا كنديرهم في واحد المقله، والعافية تكون متوسطه، وكنخليهم حتى كيشدوا راسهم. في الاخر ملي كنساليهم كندردر عليهم شوية ديال الزعتر، حيت السيدة طالبه بغات الزعتر يعني يكون كثير داكشي باش يعني زعمتو شوية. ولكن ما نقولش لكم البنات والله العظيم الا جاو واعرين، يعني تاكليهم يعني بالذوق وبالشهوه والله القسم، خصوصا في هذا البرد هادو تيجيو فنين. ودغيا دغيا كيوجدوا، انا بعدا دغيا كيوجدوا ليا او ساهلين. صافي كنبقى نقلبهم بحال هكا كما كتشوفوا حتى كيتحمروا ليا من جميع الجوانب. كان شوية العافية ماشي مهيله وماشي مجهده. صافي هنا هذا هو الشكل ديالهم النهائي. هذه شاطت حيت هي طالبه ليا السيدة، يعني طالبه 10 من هادو، والاخرين طالبه منهم يعني 30 حبه. داكشي باش هنايا شاطت وحيده وقسمتها معكم باش تشوفوها. شوفوا الفرماج كتيجيو واعرين. بالنسبة لثمن البيع البنات هادو كندفعهم انا ب4 ديال الدراهم الوحدة، 4 دراهم. ولا بغيتو تدفعوهم لشي مول الملبنه غادي تدفعوهم نتوما اما ب3 دراهم، ولكن الحجم يكون شوية صغير على هادو، دفعوهم ب3 دراهم هو غيبيعهم ب70 اولا ب80. ضروري ما غيدي معكم 30 ريال اولا 2 دراهم. يعني راه تا هو راه كيعرض يعني وكلشي منه تيبيع لك، ضروري ما غيدي معاك شوية. كنتمنى ان شاء الله وصلت للنهاية ديال الفيديو، كنتمنى هنا الاقتراح يعني الاعجاب ديالكم. البنات ما تنسونيش من ال partage و les likes و commentaire. ولا كنتي اول مرة تشوفي القناة ما تنسيش اختي تفعلي الجرس باش يبقى يوصلك جديد وصفات مطبخ الغازي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.